يقولون ضاقت الحدود بشعبي والأمنيات غدت منكسرة. يقولون لا سحابة تمطر والنهر يبكي ينابيع والنساء عقمن والكل يصافح ظلا. أقول أنا الأرض رمز الحياة، شمس أصيل لا تغيب وثدي لكل رضيع، وإني للعاصفة صامدة. أودعت المخيم طفلي فشبعني الطوق في الرابعة. أينما هاجر، أينما ارتحل، أينما اغترب، أينما أبعد، يحضرني بين أضلاعه اليافعة. يقول رمتني العواصم أماه بالأسى والكل يراقب نعشا. هنا رسيم يوميات حزينة، هنا شارع شله الصقيع والمشاعر الباردة، وها أنا أشاكس رداءة زمن البطاشية. يقول طفلي حملتك أماه غصن زيتون وشمع، وأني أسودة النصر والحرية، وأقسمت ألا أعود إليك سجينا أو منكسرا. فإما حياة الكرامة أو شرف المنية في قلوب أطفالك الدائرين، فمرحى بكل صدر عانقك، ومرحى بكل حجر رماه طفلي على الغاصبين. وشكرا.